واضح ان القوات الاماراتيه بتعاني بشكل كبير في صد الطيارات المسيره، لان بالفعل كنا لسه بنتكلم على تصوير لطيارات هليكوبتر وهي بتصد طيارات الشاهد، ولكن نفاجئ النهارده بيوم 9 مارس باعلان وزاره الدفاع الاماراتيه عن سقوط طياره هليكوبتر من طراز الاباتشي نتيجه لعطل فني واستشهد من عليها عنصرين. فبالتالي نقدر نقول ان دي مشكله كبيره جدا، وبالتالي ان احنا ممكن نشوف اتجاه لتسليح من الدول العربيه اكبر بكتير مما هو موجود حاليا، وعدم اعتماد باي شكل من الاشكال بعد كده على التواجد الامريكي. فهل ده اللي هيحصل؟ وهل الدول العربيه هتلغي جزئيه القواعد العسكريه الامريكيه؟ نتمنى طبعا ان هو يكون ده النتيجه، وان الدول العربيه تستثمر في قوتها العسكريه بذاتها افضل مما هو موجود حاليا.